السلام عليكم. طبعا عزيزي المشاهد، انت عم تبحث عن وصفة بقلاوة تكون سهلة لإلك تحضرها، تعرف كيف تحفظها وتطلع معك مقرمشة مورقة حشوة رائعة، طرق حرفية لعمل البقلاوة. إذا لازم تتابع معي هيدا الفيديو للآخر لتعرف كل خطوة بخطوتها، لأنه هيدا الفيديو رح يعطيك وصفة بقلاوة صدقني رح تثبت عليها كل حياتك. وهيدا الفيديو لمحبين البقلاوة. بوعاء للعجانة بدي أوضع كوب من الحليب السائل بحرارة الغرفة، ومن بعدها بدي أرجع حط بيضتين بس ما يكونوا كبار، يعني يكونوا حجمهم وسط. وأيضا بدي أوضع نصف كوب من الزيت، وبدي أرجع أضيف 4 أكواب وربع من طحين المتعدد الاستعمالات. من بعدها بدي أضيف نص معلقة شاي من الملح، وملعقة طاولة من البيكنج باودر اللي هي خميرة الحلويات. وبدي أعجن هيدي العجينة تقريبا لمدة 4 دقائق لتصير عندي جاهزة. هيدي العجينة رح تكون مش متلاصقة إنما لينة، مثل ما عم تلاحظ ما عم تلتصق باليد لأنه فيها زيت وبيض. هلأ رح ارفعها من العجانة، ومن بعدها بدي اوضعها بوعاء، وبدي ارجع غطيها واتركها تقريبا شي 15 دقيقة لترتاح عندي، لانه هي ما بحاجة للتخمير. هلا عندي هون لوز، هيدا اللوز منه محمص. بدي اطحن هيدا اللوز بشكل ناعم بهيدا الشكل، في نعمه اكتر حسب الرغبة وفي اتركه هيك، انا حبيت اتركه هيك. بوضعه على مقلاية على النار خفيفة وبدي حمصه شوي شوي، بدي انتبه انه ما احرقه. هيدا اللون صار كافي عندي، رح اوضع هيدا اللوز المحمص بوعاء عميق، ورح ضيف فوقه القطر او الشراب، 3 ملاعق طاولة من القطر و150 جرام من اللوز وضعنا بهيدي الوصفة. هلأ بدي احركهم بشكل جيد ليمتزجوا عندي. طبعا ما رح نحط وصفة القطر لانه عشان ما نطول عليكم الفيديو، رح اكتب لكم مقادير القطر اسفل الفيديو وطريقته. إذا مشاهدينا الأعزاء عجينتي صارت جاهزة، طبعا بدي مدها بهيدا الشكل مثل ما عم تشوفوا عندي، لأنه بدي أرجع أقطعها إلى قطع تقريبا تكون متساوية مع بعضها. هلأ صارت عندي العجينة جاهزة، بدي أعلمها تقريبا ل 12 قطعة وبدي أرجع أقطعها. إذا عندي ميزان في استعمل الميزان، أنا اليوم حبيت أقطعها تقديريا. هلأ عندي هون رح أعملها 12 قطعة. اكيد بحب نوه بشغلة انه هيدي العجينة رح نعملها على طريقتي انا، يعني ما رح نعملها مثل طريقة اللي بيعملوها بمحلات الحلويات، بمدوا الشوبك بيرفعوا كل ورقة لحالها او كل عجين لحالها. رح نعملها هلا حتشوفوا كيف عندي رح تكون سوية فوق بعضها مرة واحدة. هيدا الشي بسهل عليكم خاصة بالمنزل. من بعد ما دورنا هيدي العجينة، طبعا بدي جهز تقريبا 3/4 كوب من النشاء او اكتر بشوي، نشاء الذرة. وبدي احتاج لكمية جيدة. شوفوا عندي هيدي الطريقة هلا قدامكم، شلت اول كرة من هيدا العجين والتانية ووضعت عليها كمية وفيرة من النشاء الناعم. هلا انا رح اشتغلهم 2 2، يعني رح احط 2 فوق بعض بهذا الشكل وبيناتهم النشا وفوقهم وتحتهم النشا، واوضعهم على حدا. وفي ايضا استعمل بشكل مباشر بالايدتين اذا سهل على حالي عجينتين بنفس الوقت. وطبعا فيكن ترقوا كل عجينة لحالها، ولكن هيدي الطريقة اسرع. شوفوا عندي من بعد ما جهزهم هلا رح ارفعهم وباشر برقهم 2 2. طبعا رح تنزلق عندي شوي العجينة عن التانية لأنه فيها نشا، ولكن ما في مشكلة ولو طلعت أكبر منها بشوي. هلا رح تشوفوا عندي ما في أي مشكلة، بظبطها بإيدي بهيدا الشكل أو برتبها وباشر برقة لتصير عندي دائرة جيدة، قطرها تقريبا 25 سنتي. هلا من بعد ما تجهز عندي أول رقة رح فرجيهم كمان رقة تانية. إذا نشف النشاء بحط بيناتهم النشاء،
هلأ بس تجهز عندي العجينة الثانية بحط عليها نشاء، برجع بجيب الأولى بحط عليها وبرتبها بهيدا الشكل، وبدي قوم بنفس الخطوات للعجائن المتبقية عندي. هلأ من بعد ما رقيتهم رح حط هيدي العجائن فوق بعضها بهيدا الشكل، بحط نشا كمية وفيرة، وبرجع بحط العجائن المتبقية وحدة ورا وحدة لخلص 12. بدي بلش رق من الأطراف لحتى يكون المستوى تقريبا نفس بعض العجائن فوق بعضها مثل ما عم بتشوفوا. برق عن الأطراف أول شي وبرجع برقها. طبعا بدي حاول قد ما في أعملها بشكل رقيق. برجع بذكر إنه ما رح نعمل هيدي العجينة كل ورقة بورقتها ونلفها على الشوبك ونرجع نسحبها مثل ما بتشوفوا بمعامل الحلويات. اللي شايف هيدا الشي نحن رح نعملها مرة وحدة، وصدقوني رح تاخدوا نتيجة مورقة ورائعة جدا. هلأ مثل ما عم تشوفوا هيدي العجينة كيف صارت عندي. بدي استمر برقة قد ما في أعطيها رق. بدي اعمل هيدا الشي لتكون عندي جاهزة. هلأ هون بدنا نضب هيدا العجينة. رح فرجيكم على شغلة من بعد ما نرقها كيف بدي فرز هيدي العجينة. بجيب ورقة زبدة وبحطها بهيدا الشكل او ورقتين حسب حجم العجينة، وبلف عليها هيدي البقلاوة، وبرجع بحط نشاء كمان شوي على ورقة الزبدة، وبستمر بلفها لتصير عندي جاهزة للتفريز كأنه شاريها من السوبر ماركت. طبعا في اقسمها شقفتين واحطها بالفريزر لمدة شهر ونص لشهرين. هلا قسمت قسم من هيدي العجينة لأنه بدنا نحضر نحن وياكم هيدي البقلاوة الحلوة. طبعا بدنا نقطعها بشكل تقريبا مستطيل بهيدا الشكل. في استعمل المسطرة إذا بحب، وبدي أعملها 3 لأنه هلأ صرنا اللي بيعرف الكرواسون رح نعمل طريقة الكرواسون بالبقلاوة هيك. اللي بحب يلف ورق عنب، ست البيت اللي بتحب تلف ورق عنب، رح كتير تتسلى بهيدي الطريقة. وعن جد منظر رح يكون حلو كتير ورائع. والخيار إلكم انتو بترجعوا بتعملوا البقلاوة كيف ما بتحبوا. بدي ادهن هيدي العجينة بالزبدة والسمنة. عندي زبدة وسمنة حيوانية وليست نباتية او مارجرين، بدي اخلطهم مع بعض وبدهن فيهم هيدي العجينة وبقطعها بهيدا الشكل، وبخلي العرض من تحت واسع لاقدر لف. في كبر القطعة وفي صغرها حسب ما بحب. هلأ من بعد ما يجهزوا عندي بشقها شوي من الأسفل لتبرم معي بهيدا الشكل، وبحط هيدي الحشوة الرائعة عندي وبلفها على طريقة الكرواسون. طبعا هلأ هيدي بدها ايدين صغار يشتغلوا فيها. بشدها شوي من الأعلى كمان لتعطيني شكل. ما بحاجة تكون 100% مشاهدين الأعزاء مثل الكرواسون يعني، لأنه عجينة صغيرة. وفي كمان صفن وجهزهم بهيدا الشكل إذا للأسرع، وكمان لفن. هلأ بصينية بدي أوضع زبدة وسمنة. كمية الزبدة والسمنة اللي بدي استعملها هلأ لهيدي البقلاوة رح تكون مشاهدين الأعزاء 150 جرام. هلأ بدي صفهم مثل ما بصف الورق العنب، وبحاول خليهم شوي بعاد عن بعض مش ملتصقين كتير. ليه؟ لحتى تفوت السمنة وينطبخوا من الجوانب. هيدي خطوة مهمة. بدي حط كمية وفيرة من الزبدة والسمنة عليهم من الأعلى، يعني 75 جرام سمنة 75 جرام زبدة. في سمنة فقط وفي زبدة فقط. من بعد ما أحط هيدي السمنة والزبدة عليهم من الأعلى، كمان بدي أرجع أتأكد إنه كمان من الأعلى في عليهم هيدا الخليط لحتى يتشربوا بشكل جيد، وبصيروا عندي جاهزين ليدخلوا على الفرن. يعني حسب ترتيب فرني بدي زبطها، وإن شاء الله بتزبط معي 100%. المهم المراقبة مشاهدين الأعزاء. بس نرفعهم من الفرن بوضع عليهم القطر. هون وضعنا تقريبا كوب وربع من القطر.
بدنا ندهنن، وكمية القطر الباقية بدنا نرجع نصفيها. طبعا ما صفينا السمنة لأنه السمنة على القد عاملينها، ما عاملين كمية سمنة كبيرة بحيث إنه نرجع نفضيها. هيدي السمنة على قد، أو الزبدة والسمنة على قد هيدي البقلاوة. شوفوا ما أحلاها، صارت عندي جاهزة. بنزينها بالفستق الحلبي، وإن شاء الله يا رب تكون نالت إعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. ندوق هيدي البقلاوة الشهية. يعني شو بدي أقول لكم، ما بتفرق عن أحسن وأطيب محلات حلويات. فقط اعملوها بهيدي الطريقة، استعملوا فيها زبدة حيوانية أو سمنة حيوانية أو نص نص، ورح تحصلوا على أفضل النتائج. تابعونا دايما، وما تنسوا الاشتراك، وما تنسوا تدخلوا آخر هيدا الفيديو أو هلأ رح يظهر عندكم خانة الحلويات. شو بدكم حلويات بيكون موجود، تدخلوا عليها. هيدا الصورة اللي رح تظهر هلأ على يساري. وبدي أقول لكم إلى اللقاء، إلى حلقة مقبلة.